السلام عليكم الحبيب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم بغيت نوجد معكم كسكسو واش كنقول لكم جمعه طيبة. هنايا عندي شوية جداد، هنا ربطه المعدنوس، واحد بصله كبيرة مشلضه وصافي. ودابا غادي نعمل الاقامة، غنعمل الملحة والسكنجبر، الخرقوم، القرفه، الزعفران، الابزار، ايوا السمينه. نعم سيدي ونعم لاله، ولا معاكم حيت ما كاينش اللي يصور لي. ها هما كما كتشوفوا عندي هنا قلت لكم جداد والبصله والمعدنوس، الربطه ديال المعدنوس، شي ربطه يعني نص الربطه. المهم هنا عندي الاقامة، عندي الخرقوم، السكنجبر، الابزار، قرفه. انا نحسن معكم. هنايا عندي معلقه السمن، ها نتوما كما كتشوفوا هذه معلقه السمن بلديه حره، معلقه السمن. زعما الصراحة ديما كيجبرش اللي يصور له والو. غنعملو المليحه. هاد السكسو اليوم غادي نعملو غير بزبيب والبصل، الملحة، عملت الزيت مائدة، ونرجع معكم نشحر هادشي ونرجع معكم. وغادي نزيد واحد البطاطا على حسب ولدي، غنعمل معاها الجداد حين غيتشحروا، نسيب معاهم واحد البطاطا ولا جوج على حسب رايي. قلت لكم شي غنزيد واحد الزعفران، هذا اختيار اللي بغا، شي كامل زيت ما زدتش زعفران كامل، غير كمنوع. وبالنسبة للكنور حتى هو غير اختياري اللي بغا يعملو، هذا زعما ماشي شي حاجة صحية كما كتشوفوا. المهم هاد الجدودات ديالي كيتحمروا. هاد البصل غادي نقطع، الزبيب ها هو، سكسو ها هو، فزكتو غسلتو، حجد الغسيلات نعمل مع سيدي. ونتمنى من الله تعالى هاد الفيديو للاعجاب ديالكم. وانا غادي نقطع البصل ديالي صغارين شرائح، غنعملو في كاسرونه. ها هي البطاطا غادي نعملها نرايا مع الجداد. هذه واحد البصيله باقا غنزيد نقشرها. ايوا ما نوريكمش الدنيا مقلوبة صبحات الدنيا مقلوبة، خلي داكشي بالسرعة. الحقيقة المرة هي الحقيقة، ها الحقيقة. شفتوا سبقت سكسو هو الاولي، ما نكذبش عليكم، سبقت الغدا هو الاولي عاد غنغسل القشوع، وديك الساعة نوريكم الكوزينة كيفاش كترجع في الاخر. وصافي ها هو جديودات، يا سلام. تشوفوا على التعليكه. انا قلت اليوم حيت غادي نعمل غير زبيب بصل، هاد المرقه هي اللي غادي نبخر فيها سكسو فيها. هانتوما دابا غادي نعمل هاد البطاطا هنايا، ها قطعتها على جوج، هيدا غنعملها في هذا طنجره وصافي. وغادي نمرق ان شاء الله يا ربي. وعلى هاد كما قلت لكم على هاد الطنجره هي اللي غنعدل فيها هاد السكسو. الصراحة كيجي رائع، هي اللي غنبخر فيها السكسو. دابا غادي نمرقها باش نعمل السكسو يتبخر. نقطع معكم البصل، غنقطع هنايا معكم بصل فواحد كاسرونه، نعملو يتعرق ويطيب مزيان ويتعسل. زبيب كما قلت لكم ها هو كيرطب. سكسو انا غادي نمرق الطنجره وغادي تدخل بالغليان، غادي نعمل سكسو يتبخر. وفي الاخير غنوريكم النهاية. عرفتي السكسو ديالي صراحة الله كيجي روعه روعه. كنشكر راسي، قال لك شكر راسو من هنا كاع هي ديالي انايا، هذيك شكر راسو هو انايا، كتعرفوا شكر راسو يا انايا. دابا نمرق الطنجره ديالي كما كتشوفوا. دابا كنمرق الطنجره اللي غادي ندير فيها الجداد، في نفس الوقت غندير فيها السكسو. صافي هنايا ان شاء الله السكسو داغيا يوجد مع الجداد داغيا. ايوا صافي، خلي السكسو ديالنا الجداد ديالنا مع ديك البطاطا يطيب. غنرجع معكم كنقطع البصله. صافي ها هو السكسو نخليه هنا معكم بهاد الطريقة. الله يحسن العون خوتي، الله يحسن العون. خضرة غلات، كلشي غلا والله العظيم. الا خصنا كنا نعمل السكسو بالخضره، شحال خصك الخضرة. صافي نقطع شرائح رقيقه، والبصله كتجبر فيها النص، بعدنا خامج ورزقنا الصبر وصافي. صافي غنقطع هاد البصيلات هايدا رقاقين كما كتشوفوا. قبلوا على الفيديو ديالي، انا ما عندي لا زواق لا نفاق في الفيديو، كنعمل اللي عطاني ربي الحبيب، والصوت ديالي هو هذا، اللي بغاني يعمل لي like. انا كنهضر عفوية، ما كنعرف لا زواق ولا حتى حاجة. المهم شجعوني الله يعطيكم الرضا. نتمنى هذا الفيديو هذا النهار ديال الجمعة تشوفوا البصله هو هذا كيفاش عامله. الله يرزقنا الصبر. قلت لكم جمعه طيبة، باش ما تمنيتو يدخلوا عليكم العواشر بالصحة والسلامة وطول العمر. واي حاجة تمنيتوها في الحياة ديالكم. اللي بغى الذرية الله يعطيها له، واللي بغى النجاح الله ياتيه به، واللي عليه شي دين فهاد يوم الجمعة الله يقديه له، واي حاجة تمنيتوها. اللي مريض الله يشافيه في هاد يوم الجمعه، اي والله يشافي الجميع. المهم انا غنكمل البصل ديالي، غنقطعه ونرجع معاكم. هانتوما كما كتشوفون بعد ما رديت المرقه ديالي، المرقه السكسو طيب بالجداد. دابا ها هما البصل، غادي نضيف عليهم الزيت وغنخليهم حتى يطيح، نعمل لهم الاقامة. صافي شوية الزيت، زيت غالية عباد الله. غنعمل لهم شوية د الملحة. صافي غنخليهم يتشحروا شوية، يهبطوا غير ينزلوا شوية. ديك الساعة نعمل لهم حتى هما بحال الاقامة اللي عملت في السكسو، غنعمل لهم اللي عملت في الجداد، غنعمل لهم الخرقوم، سكينجبر، اليبزار، شوية د القرفه، ونخليهم يطيبوا. من بعد غنزيد عليهم ديك الزبيب، غنزيد عليهم الزبيب. ولا كان عندكم مزهر ملي تعسل زيدوا عملوا لها شي معلقه السكر او جوج، زيدوا لها شي معلقه المزهر. انا ما عنديش المزهر، غادي نعمل عليها هادشي اللي عندي. المهم ماشي ضروري حتى تكون عندنا الحاجة حنا عاد غادي نوضوا نعملوا ديك الحاجة، قضيو حاجة باش ما كانوا صافي. ايوا صافي، وهذه هي شيماء، هذه هي انا كنوجد الغديوه ديالي تبارك الله عليا وما شاء الله. وسكسو هو هنا عندي نص كيلو سكسو غسلته كما كتشوفوا تبارك الله، وعندي فيه غير مليحة. غادي تغلي لي الطنجره، وديك الساعة غادي نعمل فيه، نعملو يتبخر. نص كيلو تبارك الله ما شاء الله، حيت ملي كنعمل كيلو كيبقى. اليوم نعمل عين نص كيلو صافي. ايوا تبارك الله والصلاة على النبي. ودابا غادي ندوز نجمع هاد القشاشه، نجمع الدنيا مني هنايا، ونرد هادو ملي مغسولين، نغسل هادوما. ايوا هادي هي الحالة الروتين ديال المراة المغربية وصافي. جميع المراة ماشي غير المغربية، اي مراة عندها كتكون نفس الشيء. وقبلوا على هاد الفيديو، وقبلوا على ما كتب وصافي. كما كتشوفون بعد ما طاح ليا البصل، طاح البصل ها نتوما تبارك الله، عين كيلو ونص د البصل، البصل دابت رجعت حتى. المهم ها هو البصل بعد ملي كينزل. دابا الاقامة الملح كنت عملتها. دابا كما قلت لكم عندي هنا القرفه وسكنجبر الخرقوم وشوية د الابزار. عاود غادي نعمل شوية الزعفران، غير شوية، ونحركو ونخليه يزيد ينزل، يزيد زعما يطيب. وغادي نضيف عليه ديك الزبيب باش كيطيب معاه، باش كيزيد يعلكو. كتشوفوا من بعد ما فزك الزبيب وغسلتو مزيان، دابا غادي نعملو صافي. حين كنعمل الزبيب كنبقاو نحركو، نقصو على النقاص باش ما تحرق ليها البصله وصافي حتى كتشوفوها طابت. الساعة اش غادي نزيد لها؟ غنزيد لها واحد المعلقة د السكر ولا جوج على حسب. هانتوما كما كتشوفوا هي تعسلت، باقا ما فيها لا سكر لا والو الصراحة. صافي السكسو ديالي ها هو كيتبخر كما كتشوفوا، هو السكسو كيتبخر. وصلنا نسالي ونرجع معاكم. هانتوما من بعد ما رديت تبارك الله ما شاء الله السكسو ديالي، انا جبت من هاد القشوع نحيدوهم علينا. الصراحة انا نهار الجمعة ما نكذبش عليكم، نهار الجمعة كنعجبني نصلي فيه، نقرا فيه، ما كيعجبنيش نعمل فيه بزاف د الشغل والله العظيم. داكشي اللي غنعمل غنغسل هاد القشيعات، نعمل الغديوي ديالي صافي، ونجمع شوية الدار. الانسان يصلي الصلاة ديالو، هادشي اللي غيستافد من هاد نهار الجمعة. الله يهدينا الصراط المستقيم، يقرا القران يقراه وصافي. هانتوما كما كتشوفوا انا غنغسل القشيعه ديالي حتى نساليهم، وديك الساعة ونرجع معاكم. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله هي معسله معسله، باقا ما عملت لا سكر لا والو. دابا غنكب لها واحد المعلقة ديال السكر تبارك الله باش تتعسل. هانتوما جوج الصلاة على النبي معسله معسله معسله. دابا غنعمل واحد جوج او ثلاثة د المعالق على حسب، غنعمل ثلاثة د المعالق باش تعسل لي مزيان. هانتوما صافي نحرك معاكم. هي البصيله ديالنا هي شحال ما زعما الصراحة تبصل مزيان. ولكن انا عملت، انا قلت لكم كيلو وكيلو لين ونص. هانتوما صافي دابا غنخليها تزيد تتعسل. صافي السكسو ديالي ها هو مبخر، انا غادي نخويه معكم تشوفوا. هاتي غنخليو هاد البصله تعسل. غادي نخوي السكسو هنايا كما كتشوفوا. هانتوما السكسو ديالي عندي غير واحد التبخيره، هو اصلا مبخر دابا، تبخر تبارك الله. عندي معاك غير واحد التبخيره، وريو المريقه ديالو. ها هي المريقه تبارك الله كتحمق خطره، ما نقولكمش جات خاطره. على يدك شوية. ها هي المريقه خطره، ها هي جات خاطره تبارك الله. صافي غادي نزيد واحد شوية وغنطفيه، كلشي واجد. خصنا غير نغرفو نتغداو، يجيو العيال للجامع ونغرفو نتغداو ان شاء الله. دابا هاد الكسكسو غنزيد له واحد شوية د السمن، ما نعملو لا زبدة ما نعملو لا زيت زعما لا حتى حاجة. دابا نعملو السمن، ها هو السمن اصلا عاملاها في المرقه. دابا غنزيد شوية اصلا تقدت السمن. وقبلوا على الفيديو كما هو، الله يرضى عليكم. المهم بقاو معايا حتى الشكل النهائي. عاد تقولوا لي علاش عامله في هذا البلاستيك، حيت ما عنديش فيه نخلط سكسو. انا ساليت السكسو ديالي تبارك الله ما شاء الله. صافي كلشي واجد. ها هي شفتوا تبارك الله البصله، شوفوا البصله يا خوتي معسله. صافي غنطفي عليها. صافي يعني سكسو واجد. غير دابا غادي نصليو، نجيو من الجامع نغرفلو نتغداو ان شاء الله. اول حاجة اليوم سبقت الغدا. صافي كما كتشوفوا ها هي المريقه كيفاش ني. صافي غنطفي عليه دابا ان شاء الله. ها هو الكوزينة ديالي كما كتشوفوا، ها هي مجموعة غزاله متوله قبلوا عليا. وصافي يعني كوزينه يعني د المساكن د الدراوش دار ذكرى. نتوما كما كتشوفوا هنا عندي نيويره، هنا عندي الفران، وتحت منه عندي مصبانه، وفوق منه عندي هاد البلاطو اللي كيدخلنا الفران، ديك السوينيه د الماء، وعندي ديك ال hachoir. هنا عندي النيبيره. صافي راه هي البوطه. وصافي هذه هي الكوزينة ديالي، وهذا هو السكسو ديالي. وجيت تغدوا، مرحبا بكم وجمعه طيبة. تنغرف وانا معكم ان شاء الله يا ربي. وصافي قبيلة كانت مقلوبة، صافي قبيلة كانت كوزينه مقلوبة. دابا غنغرف الفردوس قالت خصها تديه معاها للمدرسة وجدات لي هنايا تشوفي غتمشي دابا داخله فردوس المدرسة غنغرف لها. المهم ديك الساعة وانا معكم. المهم غنكمل معكم فيديو حتى نتغداو ان شاء الله ونسالي معكم فيديو. باين هذا الفيديو جا طويل، جات كتحمق. شوفوا المرقه ديالي كيفاش جات خاطره تبارك الله. وهذا الشيء اللي كتب الله. بسم الله. ها هو سكسو. صافي غرفت ديك السكسو كامل كما كتشوفوا ما شاء الله، جات كتحمق المرقه. هايدا انا عملت بطاطا نرايا عطيت وتغداو فردوس دات سكسو معاها ديالها. ودابا غادي نعملو هاد التفايه. شوفوا كيفاش جاتني معسله التفايه. لالا لالا ها نتوما ما شاء الله. ها هي التفايه ديالي وها السكسو ديالي. نزيد شوية د القرفه ايوا مع اللبن، ننزلوه نحضروه مع اللبن. وهذا كان هو سكسو ديال الجمعة. وكنقول لكم جمعه طيبة باش ما كتمناو بالصحة والسلامة وطول العمر، ويخلي لكم ما عزيز عليكم يا ربي يا الحبيب. وديك الساعة ردوا عليا الخبر كيفاش جاكم هاد السكسو ديالي، وما تديهاش على الطبسيل كامل متنبق مسكين. وصافي وغنمشيو نتغداو. الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله تعالى. وشكرا لكم جزيل الشكر. ما تنساونيش ب like واشتراك، ويوصلكم ان شاء الله كل جديد. وهو دسكسو، والسلام عليكم.